هنا وهنا فقط يصنع وحوش التخدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أجمد وأجمل وحوش التخدير في الدنيا كلها؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وسعادة وراحة بال وناس جميلة في حياتكم. النهاردة بنبدأ مملكة العظمة والفخامة، هنسمي مملكة CNS العظمة والفخامة. احنا بنقول على كل مملكة اسم مميز جدا، وهل هناك أفخم من CNS؟ ممكن نقول عليها نيورو انستيزيا ماشي، انستيزيا اوف CNS ماشي. ايه الحالات اللي ممكن نتعرض لها في حاله زي كده؟ هتلاقي يا اما حاله TBI اللي هو المقصود بيها تروماتيك برين انجري، اللي احنا بنقول عليها كلمه هيد تروما، ودي مهمه جدا جدا جدا، لازم تكون داخل بها اي امتحان. سيناريوهاتها كتير وفيها كلام كتير ريجاردنج الايروي مانجمنت، النيورو بروتكشن، مالتيبل تروما في نفس العيان، فبالتالي لا ده حاله مهمه جدا. الحاجه التانيه اللي ممكن يجي لك حالة تانية فيها برين ماس زي ما انت شايف كده. الماس ديت ممكن تكون تيومر، ممكن تكون اي حاجة تانية. طب هتعمل ايه وهتأثر ازاي ونخدرها ازاي ومكانها هيفرق معانا ايه؟ الكلام ده كله هنتعرف عليه مع بعض في هذا الشابتر الرائع. طيب انواع البليدنج هنشوف انواع كتير جدا، هنتعرف لحاله سب اراكنويد هيموريج، سب ديورال، اكسترا ديورال، الحاجات اللي احنا بنشوفها كتير في حياتنا وفي امتحاناتنا. جميل جدا. في الاول خالص اي حاله نيورو لازم نكون عارفين حاجه اسمها نيورو بروتكشن، وانا في رايي ان دي اهم حاجه في هذا الشابتر، النيورو بروتكشن في اي حاله برين. يعني انت بص، لو مش فاكر التفاصيل بتاع الحاله دي تنام ازاي، لكن فاكر كويس جدا نيورو بروتكشن، ان انت كده معاك 70% من الحاله. تخيل 70% فعلا في ايدك. طيب النيورو بروتكشن ده احنا عشان نكون اقوياء جدا فيه، احنا عندنا سلسله من المحطات الممتعه في رحلتنا مع CNS. يعني مش هاخدك على طول وتلاقيني داخل بيك على حاله روماتيك برين انش، ما ينفعش، ده مش اسلوبنا. احنا ناس منظمين وكل حاجه عندنا معموله بالميزان. في الاول نبدا نعيش مع بعض في معرفه عالم CNS اصلا، نتعرف عنه اكتر واكتر. طبعا انت عندك شرح ممتع جدا في الفسيولوجي، CNS فسيولوجي ريجاردنج السنسوري سيستم، ريجاردنج الموتور سيستم، وCNS فسيولوجي اللي هو ريجاردنج الانستيزيا اللي احنا بنتكلم فيها دي. بس عشان يبقى معاك وفره كل حاجه تبقى معاك، وده بقى يميزك عن غيرك، وانت بعد كده تقدر تنقي، او انا اساعدك واقول لك هتروح لكذا وتسيب كذا دلوقتي حسب التايم مانجمنت بتاعنا. جميل. لكن خلينا بقى نبدا رحلتنا مع بعض ونقول عشان نعمل نيورو بروتكشن احنا محتاجين ايه. شايف المثلث الجميل ده؟ احنا لازم نعمل بالانس بين حاجتين مهمين جدا، الا وهو الاكسجين سبلاي لهذا البرين والاكسجين نيد له. هتقول لي ايه المشكله؟ ما ده اللي احنا اتعلمناه مع بعض في كل السيستم، صح؟ مش البرين بس، على الهارت، على الكدني. طول ما انت بتعمل بالانس ما بين هذا السبلاي وهذا النيد، انت كده في الامان. السبلاي هنعبر عنه بكلمه سيريبرال بلاد فلو ماشي، اما النيد هنعبر عنه بكلمه سيريبرال ميتابوليك ريت اوف اوكسجين، يعني استهلاك البرين من هذا الاكسجين الجامد. طيب ده كده التو فاكتور، لو احنا عملنا بينهم بالانس احنا هنعمل نيورو بروتكشن. في فاكتور تالت في الموضوع اللي هو الضلع التالت في المثلث اللي انا عمله لك، اسمه ICT هنتعرف عليه مع بعض، يعني انتراكريان تنشن، وهنتعرف على كل واحد من التلاتة دول بمنتهى التفصيل ومنتهى الاستمتاع، بحيث ان في الاخر هتقدر تلعب بالمعلومات لعب. جميل جدا. تعالى مع بعض اقول لك معلومتين على ICT، هذا التنشن اللي جوه البرين. بماذا يتميز؟ نقول معلومتين صغيرين خالص، ان البرين موجود في كلوز بوكس، انا بتكلم على ادلت برين صح، وان الكومبلاينس بتاعت البرين بور جدا. هتقولي يعني ايه كومبلاينس؟ انا كنت متعود ان الكومبلاينس ديت لما تكون حاجه ديستندبل زي بالونه، حاجه زي الالفيولاي، حاجه زي الجول بلادر، يورينري بلادر، انتستين، اي حاجه لها سبيس تقدر تتمدد ليه، الهارت، البلاد فيزل. لكن كومبلاينس بتاع البرين لفظ غريب شويه. لو انت فعلا بتتذوق المعلومه فعلا ممكن تقول غريب، لكن كومبلاينس طول عمرها يطول عمرها هي الريشيو ما بين اللي تشينج، اوعى تنسى كلمه دلتا، اللي تشينج في الفوليوم قصاد اللي تشينج في البريشر، او بيني وبينك انت تشوف اللي بيحصل في البريشر مع كل تشينج بيحصل في الفوليوم. لما تيجي تشوف البرين لو حصل اي زياده في الفوليوم في البرين كونتنت، ايه ده؟ ازاي يعني البرين هيكبر؟ لا، حاله زي الهيموريج هي زي ما انت شايف، والدم بدا يغرق الدنيا كلها وبيعمل ديستنشن وبيعمل بريشر على اللي حواليه، ده زياده في الفوليوم. هل قصاد زياده الفوليوم اللي بتحصل دي البريشر هيبدا ما يزيدش جامد بحيث ان الكومبلانس نحافظ عليها؟ لقينا لا يا سيدي، مع الزياده الخفيفه في الفوليوم بيحصل زياده كبيره جدا في البريشر.
وزي اي قيمه رياضيه المقام طول عمره وطول عمره بيتناسب عكسيا مع القيمه دي. فاذا كانت البريشر بتتناسب عكسيا مع الكومبلاينس اللي احنا هنسميه بعد كده بريشر جوه البرين بلفظ اسمه انتراكرينيال تنشن، فده معناه ان مع اي زياده خفيفه في الفوليوم جوه البرين انا بخاف ان الاي سي تي يزيد، وبالتالي ده معنى كلمه كومبلاينس قليله. وايه يعني الاي سي تي يزيد؟ لا طبعا لما يزيد هذا البريشر عن قيمه معينه هيبدا يضغط لك على حاجه اسمها البلاد فيزل اللي بتغذي الجزء ده، يعني البرفيوجن بريشر بتاع هذا الجزء هيتاثر، الجزء ده ممكن يتعرض لاسكيميا، ولو الموضوع طول ممكن الحته دي تموت مننا، فالموضوع خطير. يبقى اذا الاي سي تي ده فاكتور مهم جدا في نيورو بروتكشن، ليس فقط انك تحافظ على السيريبرال بلاد فلو وانك تحافظ على السيريبرال ميتابوليك ريت اوف اوكسجين وتنسى تماما الاي سي تي. حلو، ابدا في السلايد الاولانيه انا عارف ان نيورو بروتكشن لها 3 ايتم. قول لي اخبار السيريبرال برفيوجن بريشر ايه، قول لي اخبار السيريبرال بلاد فلو وكل المشتقات اللي هتيجي منه، وقول لي اخبار السيريبرال ميتابوليك ريت اوف اوكسجين ايه اس ام ار او 2، وقول لي اخبار الاي سي تي ايه. لو انت خدت بالك من ال3 فاكتور دول في المثلث بتاعنا انت هتعمل نيورو بروتكشن رائع في الاكزام. ايوه، والاهم في الريال لايف في الحياه وانت واقف جنب حالتك النيورو، لان انت مسؤول قدام ربنا ان انت تطلع بهذا العيان بر الامان. عشان كده انا قلت لك انت قاعد قدام الفيديو مش بتجهز نفسك للامتحان، ده نظره قليله قوي، انت كده مستقل نفسك، انت بتستثمر في نفسك مدى الحياه، لان في ارواح بتنام تحت ايدينا وانت باذن الله هتكون احسن واحد واجمد واحد تنيمها بروفيشنال اند سيف. تمام يا جميل؟ اوكي، تعالى بقى نبدا مع بعض ناخدهم واحده واحده كده. خلينا في الفيديو ده اكلمك على البرين ميتابوليزم، وما اقول لك ميتابوليزم انت هتتكلم على الاس ام ار او 2. بصراحه انا هكلمك على حاجتين، اس ام ار او 2 وجلوكوز. يعني انا عايز اتكلم عن الميتابوليزم من الناحيتين دول، لان الميتابوليزم ما هو الا جلوكوز يدخل الى اكسجين جوه التيشو بتاعنا اللي اسمه برين، ونبدا نعمل ميتابوليزم نطلع الاي تي بي بتاعنا عشان خاطر البرين يقوم بالبايو اكتيفيتي بتاعته. تمام جدا. فهتلاقيني مره بكلمك على الاوتو ومره بكلمك على الجلوكوز. عندي كام سلايد في الاوتو؟ عندي 2 سلايد، وبعد كده نروح للسلايد واحده للجلوكوز. حلو جدا، وادي الرسمه موجوده اهي عشان افكرك كل شويه ان النيرو بروتكشن عباره عن 3 ايتم. لعلمك الايتم اللي انا بكلمك عنه اللي هو الميتابوليزم او الاس ام ار او 2 وجلوكوز ده دايما بيبقى مهمل قوي. الناس كلها بتروح ناحيه سيريبرال بلاد فلو والاي سي تي وتنسى الاكسجين كونسبشن عند اكسجين نيد برين. الارقام مهمه جدا في مملكه الفخامه والعظمه، مملكه سي ان اس الارقام مهمه جدا. هي تبقى كتير لكن في الاخر نقدر نجمعها مع بعض كده ونحطها في سلايد واحده وكل شويه نبص عليها عشان نرجع مع بعض. حلو، لما يجي نسال كده معدل استهلاك البرين من الاكسجين كام، يعني بيستهلك اكسجين بمقدار كام؟ قال لنا الاتي يا سيدي، كل 100 جرام من هذا البرين تيشو، ايوه نفترض مثلا الحته دي كده 100 جرام على بعضها، هتستهلك قد ايه اكسجين، كام ملي لتر من الاكسجين؟ بما انك بتتكلم على ريت اوف كونسبشن المفروض تقول لي في وحده زمنيه الا وهي الدقيقه، يعني في الدقيقه الواحده انت يا عم البرين ال 100 جرام منك هيستهلكوا قد ايه ملي لتر؟ حسبوها الان هي من 3 ل 5، اغلب الكتب بتقول من 3 ل 3 ونص، في بعض الكتب بتروح ناحيه ال5. نقول يا سيدي ان الافريج رينج بتاعنا من 3 ل 5، مع ان الميل اكتر ناحيه ال3 3 ونص. طيب كمل معايا، هو البرين كله كام جرام؟ لقينا ان هو 1500 جرام، ده الافريج برضو، يعني في برين اصغر من كده في برين اكبر من كده. حتى على مستوى الادلت كل ما بيزيد البرين اكتيفيتي كل ما السايز بتاع البرين ستراكشر نفسه بيزيد، والكلام ده بايفيدنس دلوقتي. طيب حلو قوي، تقدر تقول لي البرين كله بيستهلك قد ايه اكسجين في الدقيقه؟ قلنا بسيطه، مش انت بتقول لي ان البرين تقريبا 1500 جرام وانت بتقول لي ال100 بيستهلكوا من 3 ل 5؟ نعملها بطريقه المقص يا سيدي. اذا كانت ال100 بيستهلكوا اكسجين من 3 ل 5 يبقى ال 1500 جرام من البرين هيستهلكوا قد ايه؟ تعملها بطريقه المقص كده هتلاقي نفسك يا جميل بتتكلم في 45 ل 75 ملي لتر اكسجين في الدقيقه. كده بقى انت مش مدخل نقطه الجرام في الموضوع، لان انت بتتكلم على البرين كله لو اعتبرنا ان البرين 1500. ده بقى بيسالوا عليها اكتر كمان من قصه ال 100 جرام البرين كله بيستهلك اكسجين قد ايه. انت شايف الرقم اهوت، لو احنا قلنا 3 3 ونص هي دي الاكثر شيوعا فوق، هتلاقي ان هي من 50 لحوالي 75. هتلاقي اغلب الكتب بتمشي ناحيه ال50، زي ما قلت لك اغلب الكتب بتمشي ناحيه 3 3 ونص ملي بير 100 جرام بير مينت. تمام، وقفه هنا صغيره خالص، انت عايز تقول لي ان البرين تقريبا بيستهلك من 50 ملي اكسجين الى 70، نخلينا حتى في رقم 50 في الدقيقه؟
بالحسبه اللي احنا حسبناها دلوقتي. طب انت تعرف ان البادي كله بيستهلك اكسجين اندر بيزل كونديشن بمقدار كام؟ 250 ملي اكسجين برضه في الدقيقه. والارقام دي ارقام مهمه جدا، يعني في اي لجنه بيزك سواء بقى ماستر MD دايك FRCA اي امتحان وارد جدا تسال الاسئله البيزك دي. هو جسمك بيستهلك اكسجين قد ايه؟ الاكسجين كونسبشن بتاعنا قد ايه في الدقيقه؟ 250 مللي. انت متذوق معنى ان البرين لوحده من ال 250 مللي دول بياخد له 50؟ ايه ده؟ انت عارف ده كده كام في المية؟ لما تيجي تحسب ال 50 على 250 انت بتتكلم في خمس البادي كونسبشن البرين لوحده بياخدهم. الخمس دي يعني 20%، وممكن يكون اكتر كمان. ده رقم خطير. البرين يا جماعه بيستهلك اكسجين بكميات مش غزيره مهوله، بدليل انه لوحده بياخد خمس الاكسجين كونسبشن بتاع البادي. وتستغرب ليه؟ لو ما كانش البرين عمل كده مين اللي هيعمل كده؟ البرين بتاعك هو اللي بيظبط لك كل حاجه. طيب كده في السلايد رقم 2 خلصنا كل حاجه. مكتوب فوق معلومه عاوز ارجعها معايا، الا وهي ايه؟ ازاي يعرفوا الاكسجين كونسبشن بتاع البرين؟ والله مش على البرين بس، الاكسجين كونسبشن بتاع كل حاجه. حطينا قاعده زمان انك تعرف لي يا سيدي الارتيريال اوكسجين كونتنت اللي كنا رايحين بيه لهذا التيشو اللي اسمه برين كان قد ايه، والفينس اوكسجين كونتنت اللي خرجنا بيه من هذا التيشو قد ايه. الفرق ما بينهم ده كده كميه الاكسجين اللي انت استهلكتها. يعني انت كنت رايح على سبيل المثال ب 100 مللي، طلعت ب 70 مللي، تقول انا خدت 30 مللي. طيب بس كده؟ لا طبعا، المفروض تشوف معدل الدم اللي بيروح في الدقيقه الواحده. يعني انت بتودي الاكسجين ده في الارتري بمعدل قد ايه اللي احنا سميناه البلاد فلو راح للتيشو ده. انت بتتكلم على برين فهنسميها سيريبرال بلاد فلو. طيب بعيدا عن المعادله دي احنا مخترعينها دلوقتي مع بعض؟ لا خالص، المعادله دي قديمه جدا. كان في برنسبل مهمه جدا اسمه فيكس. عم فيكس ده كان من احد الناس اللي كانوا عايزين يحددوا لك الكاردياك اوتبوت، وعملنا فيديو رائع عن الكاردياك اوتبوت، تقدر ترجع له في الفيزيكس في المونيتورنج لو انت كنت محظوظ ومعايا في كورس فاندامنتال. وطريقه عمك فيكس دي قالوا احنا نقدر نطبقها على كل التيشو، مش على بس الهارت او البادي كله، ده اقدر اعملها على تيشو معين. وقالوا لنا هي دي الحسبه، شوف لي الارتيريال اوكسجين كونتنت بتاع هذا التيشو او الاورجن ايه، والفينس اوكسجين كونتنت، وهات الفرق ما بينهم واضرب في البلاد فلو راح للتيشو ده. كلام زي الفل. ومن هنا عرفوا الارقام اللي انا بقول لك عليه. خلصنا كده السلايد رقم 2 الحمد لله. مين؟ تعال نشوف السلايد رقم 3 عايزه تقول لنا ايه في موضوع الاكسجين ميتابوليزم. هنا وهنا فقط يصنع وحوش التخدير. كده جميل. انت كده كلمتني على الاكسجين كونسبشن فعلا، V-O2 اللي رايح للبرين الاكسجين كونسبشن، وعرفنا اول حاجه انه فيري هاي اوكسجين كونسبشن. المعلومه الثانيه الزياده في هذه السلايد، قلنا لو احنا يا عم البرين احتاجنا اكسجين زياده في اي وقت، عندك ستور، عندك مخزن ما شاء الله مخزن كميه كبيره من الاكسجين، نرجع لها لقينا ان اغلب المخزن بتاعنا فاضي. وده كان منطقي جدا. برين بيستهلك خمس الاكسجين كونسبشن بتاع البادي كله، عايزه كمان يخزن. يعني هيخزن قد ايه؟ هيخزنه كمان خمس. طب وبقيه البادي هيستهلك ايه؟ فما كانش عندنا السبيس ده، وده موضوع خطير جدا. لا قدر الله لو حصل اي ديستربنس في وصول الاكسجين لهذا البرين، المره دي انا بكلمك على اكسجين ديليفري وليس كونسبشن، عن طريق السيريبرال بلاد فلو او ابنه الشرعي اللي هو اسمه سيريبرال برفيوجن بريشر. حلو جدا. ايه اللي هيحصل؟ بقول لك مصيبه بقى لا قدر الله. البرين يعاني من انه ما عندوش ستورج، فبالتالي هيستحمل شويه، لكن بعد كده لو انت استمريت في هذه الاسكيميا او في نقص الاكسجين سبلاي او نقص الاكسجين ديليفري للبرين، نبدا ندخل في انسلت برين انسلت، يعني في مصيبه في البرين ايا كان انت بتتكلم على اسكيميا ولا انفارشن. بقى بيبدا الموضوع في 10 ثواني ما عندناش اي مشكله، لكن لو استمرينا ل3 دقائق وماكسيمم في 8 دقائق على طول يحصل اي تي بي ديبليشن، لان المفروض الاكسجين اللي دخل مع الجلوكوز اللي هيدخل يطلع لك اي تي بي اللي هو هدف الميتابوليزم بتاعنا في اي تيشو خصوصا في البرين. وممكن لا قدر الله عند 8 دقائق او اكتر منها ندخل في مصيبه كبيره جدا اسمها irreversible brain injury، يعني حته ماتت وما فيهاش رجعه. متخيل قد ايه البرين ما ينفعش يتحرم من الاكسجين؟ عشان كده ساعه ما يحصل اي جنرالايز اسكيميا او جنرالايز هايبوكسا، انا بحاول امنتين الاكسجين ديليفري للموست فايتال تيشو في اسرع وقت ممكن. واهم اورجان محتاج البرين قبل الهارت، البرين قبل الهارت، عشان تكون فاهم حلو قوي. اذا المعلومه الثانيه في هذه السلايد ان انت عندك يا عم البرين very high oxygen consumption لكن relatively no oxygen storage.
فما تاخرش خالص على البرين في الاكسجين ديليفري بتاعه. حلو، خلصنا كده الميتابوليزم ريجاردنج الاكسجين. تعالى بقى اكلمك على اخر سلايد في موضوع الميتابوليزم البرين، وده حاجه صغيره جدا ريجاردنج جلوكوز. والكلام عن الجلوكوز كان مهم جدا لان الجلوكوز بيدخل جوه الميتوكوندريا الجميله بتاعتنا ديت اللي موجوده في كل الخلايا ومنها البرين، وتقوم تستنى الاكسجين اللي جالنا ونعمل الميتابوليزم بتاعنا ونطلع الاي تي بي. عمليه حرق الجلوكوز ده اسمها جلايكوزيشن. حلو، في وجود اكسجين فاسمها ايروبيك. مين اهم كلمه فيهم؟ مش الجلايكوزيشن هي ده اهم كلمه، كلمه ايروبيك هي الاهم. ليه بقى؟ تعال اقول لك 3 معلومات. المعلومه الاولى ان البرين لا يستهلك الا جلوكوز از ا فويل سورس. ازاي يعني؟ هتلاقي اورجان زي الهارت بيستخدم الفات كمصدر طاقه مع الجلوكوز، ومعتمد على الفات اكتر كمان من الجلوكوز. وهتلاقي ان الفات والجلوكوز بيبدلوا على بعض في كل التشو. يجي البرين يقول لا انا مش هستهلك الا جلوكوز، انا الكبير قوي، انا رئيس مجلس الاداره، مش هستهلك الا اللي يعجبني جلوكوز وفقط. ده اول معلومه. المعلومه الثانيه ان دايما انت بتحب جلوكوز كده، عامل برين اديك جلوكوز بقى ايه زي الفل. لا، انا بتاذي جدا من الهايبوجلايسيميا والهايبرجلايسيميا. تعال نحلل المعلومه. الهايبوجلايسيميا مفهوم ليه؟ لان لو قل دخول مش هعرف اعمل ميتابوليزم، الميتابوليزم بيقل وندخل في حاجه اسمها ريفرسبل برين انجري. ايه ده برضو؟ يعني زيه زي نقص الاكسجين. ما حبيبي انت فاهم حلو، الميتابوليزم محتاج حاجتين، محتاج اكسجين ومحتاج جلوكوز. لو انت ما اديتنيش اكسجين هتدخل في برين انسلت بعد وقت معين. لو انت ما اديتنيش جلوكوز البرين ده هيجيب منين؟ هيشتغل ازاي؟ هيدخل في برين انسلت بعد وقت معين. طيب فهمنا المعلومه السهله اللي هي الهايبوجلايسيميا وحشه ومضره جدا للبرين. ليه بقى الهايبرجلايسيميا وحشه هي كمان؟ لان دخول الجلوكوز له ضريبه. ايه الضريبه؟ مع كل جلوكوز انت كنت بتدخله كنت محتاج له اكسجين عشان تحرقه بيه. طب افرض انت دخلت جلوكوز كتير، اهو بص جلوكوز كتير جوه البرين وما كانش فيه اكسجين سبلاي سفيشنت اند بارل تو زياده الجلوكوز سبلاي. يعني انت دخلت لي مثلا 10 وحدات جلوكوز، المفروض تدخل مثلا يعني عشان تقريب الصوره 10 وحدات اكسجين قدامهم، جيت انت تدخل لي 30 يونت من الجلوكوز. طب الاكسجين اخباره ايه؟ 10 زي ما هو. طب هنعمل ايه؟ الجلوكوز هنقول له اركن على جنب؟ مفيش كده، هيتحرق، يعني هيحصل له جلايكيزيشن برضه. لكن المشكله المره دي انك هتضطر تعملها في عدم وجود اكسجين او في عدم وجود سفيشنت اكسجين، فتلاقي نفسك بتعمل عمليه احنا مش عايزين نروح لها خالص اسمها ان ايروبيك. يعني انيروبيك يعني مفيش اكسجين ميتابوليزم. طب وايه المشكله في القصه دي؟ لا طبعا انيروبيك ميتابوليزم مضر جدا، ده بيزود لك البرودكشن اوف اسيد كتير واهمها اللاكتيك اسيد، وبيطلع بغزاره كميه انفلاماتوري ميديتور وفري راديكال كتير جدا. وهنعرف فيما بعد في موضوع التروماتيك برين انجري نعرف ان في حاجه اسمها اسكيميك برين انسل بتتكون عن طريق زي انفلاماتوري ميديتور وبيحصل اندوثيليال ديسفانكشن. قصه كبيره احكي لك عنها منتهى الروعه منتهى الجمال. كل ده بيجي نتيجه الانيروبيك ميتابوليزم. يا نهار ابيض، ده في حاله ان الجلوكوز اكتر من الاكسجين زي ما انت شايف اهو، ادي كل ده جلوكوز وده الاكسجين اللي قصاده مش مكفيه. يعني نطلع من هذه السلايد الجميله والاخيره بمعلومه ان الجلوكوز فيري كريتيكال فور البرين ميتابوليزم but hypoglycemia should be avoided, hyperglycemia should be avoided. كده خلصت موضوع الميتابوليزم اللي خاص بالبرين. كده خلصت معاك اول ايتم واصغر ايتم في موضوع النيرو بروتكشن الاس ام ار، سواء اوف اكسجين او اوف جلوكوز. تعال بقى ندخل على الفاكتور الثاني الرائع اللي هنبدا نعيش معاه في موضوع البرين بروتكشن، موضوع سيريبرال بلاد فلو، وده اللي انت هتشوفه في فيديو جاي باذن الله. كورس دكتور محمد مجدي بيحول الصخر لألماس. كورس دكتور محمد مجدي هنا وهنا فقط، يصنع وحوش التخدير.